اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ 40 ربنا دعائیں جو قرآنی دعائیں ہیں، قرآنی آیات ہیں، وہ پڑھتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم، ربنا وجعلنا مسلمین لک ومن ذریتنا امة مسلمة لک وارنا مناسکنا وتب علینا انک انت التواب الرحیم۔ سورہ بقرہ۔ ربنا آتنا فی الدنیا حسنة وفی الآخرة حسنة وقنا عذاب النار۔ سورہ بقرہ۔ ربنا افرغ علینا صبرا وثبت اقدامنا وانصرنا علی القوم الکافرین۔ سورہ بقرہ۔ ربنا افرغ علینا صبرا وثبت اقدامنا وانصرنا علی القوم الکافرین۔ ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا او اخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين۔ سورہ بقرہ۔ ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب۔ سورہ آل عمران کی آیت نمبر ہے 8۔ ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه ربنا إنك جامع الناس لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار۔ سورہ آل عمران۔ ربی هب لي من لدنك ذرية طیبة إنك سمیع الدعاء۔ سورہ آل عمران کی آیت نمبر 38۔ ربنا آمنا بما انزلت واتبعنا الرسول فاکتبنا مع الشاہدین۔ سورہ آل عمران کی آیت نمبر 53۔ ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين۔ ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار۔ سورہ آل عمران کی آیت نمبر 191۔ ربنا إنك من تدخل النار فقد أحزيته وما للظالمين من أنصار۔ سورہ آل عمران کی آیت نمبر 192۔ ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار۔ سورہ آل عمران کی آیت نمبر 193۔ ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد۔ سورہ آل عمران کی آیت نمبر 194۔ ربنا أخرجنا من هذه القرية الظالم أهلها واجعل لنا من لدنك وليا واجعل لنا من لدنك نصيرا۔ سورہ نساء کی آیت نمبر 75۔
ربنا آمنا فاكتبنا مع الشاهدين ربنا آمنا فاكتبنا مع الشاهدين سورة مائدة ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين وارزقنا وأنت خير الرازقين سورہ مائدہ کی آیت نمبر 114 ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين سورہ اعراف کی آیت نمبر 23 ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين سورہ اعراف کی آیت نمبر 89 ربنا لا تجعلنا مع القوم الظالمين ربنا لا تجعلنا مع القوم الظالمين ربنا أفرغ علينا صبرا وتوفنا مسلمين سورہ اعراف کی آیت نمبر 126 ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن وما يخفى على الله من شيء في الأرض ولا في السماء سورہ ابراہیم کی آیت نمبر 38 ربنا وتقبل دعاء ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب سورہ ابراہیم کی آیت نمبر 40 اور 41 ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا سورہ قاف کی آیت نمبر 10 ربنا إننا نخاف أن يفرط علينا أو أن يطغى ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا ربنا آمنا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الراحمين سورہ مؤمنون کی آیت نمبر 109 ربنا اصرف عنا عذاب جہنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما انہا ساءت مستقرا ومقاما سورہ فرقان کی آیت نمبر 22 ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعین واجعلنا للمتقین اماما سورہ فرقان کی آیت نمبر 74 ربنا وسعت كل شيء رحمة وعلما فاغفر للذين تابوا واتبعوا سبيلك وقهم عذاب الجحيم سورہ مؤمن کی آیت نمبر 7 ربنا وأدخلهم جنات عدن التي وعدتهم ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم إنك أنت العزيز الحكيم سورہ مؤمن کی آیت نمبر 8 ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم سورہ حشر کی آیت نمبر 10 ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير سورہ ممتحنہ کی آیت نمبر 4 ربنا لا تجعلنا فتنة للذين كفروا واغفر لنا ربنا إنك أنت العزيز الحكيم واغفر لنا ربنا إنك أنت العزيز الحكيم سورہ ممتحنہ کی آیت نمبر 5
ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير. سورة تحریم کی آیت نمبر 8. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. والحمد لله رب العالمين. صدق الله العلي العظيم.